الكناس، انت تحدثت على الكناس. الكناس فما حاجة ايجابية بالنسبة للهيئة الوطنية للتحكيم الرياضي اللي اصدرت قرار، نجم نقولوا قرار جريء جدا، بخصوص قضية الجامعة التونسية للكاراتيه بعد اسقاط قائمة منيرة المعروفي وقبول الطعن المقدم من حنبعل الاجغام. اكيد ممكن لاول مرة بالنسبة للعملية الانتخابية تم هذه العملية بالنسبة للكناس، وبالتالي فما زوز فرضيات بالنسبة لجامعة الكاراتيه: يا اما حنبعل الاجغام يصعد اليا لرئاسة الجامعه، والا تصير انتخابات جديده. ننتظر القرار في الايام القادمه، لكن هذا نرجع لتطبيق القانون. اذا كان يبدا الملف رزين بين ظفرين، الملف فيه كل الوثائق، كل المستندات، اكيد وانه الكناس باش تطبق القانون. ان شاء الله تطبق القانون في كل القضايا المتعلقة بالنشاط الرياضي. برافو مرة اخرى للهيئة الوطنية للتحكيم الرياضي. هذا بالنسبة.